راك عارفه كنقلب على الخدمة انا، كاينه تجري ودور في السيفيات. والله الا عييت امي، مشي عييت عييت. شي دعوه ديال الخير من عندك هي اللي خاصني تفتح لي البيبان. بغيت نقول لك برافو انت وانت الا كنتو من هذا النوع. برافو لاي واحد كيتقاتل باش يوصل بلا ما يحتاج حتى شي واحد يعطيه شي حاجة. برافو لاي وحده كتقاتل باش تصحح الفكرة ديال ان المراة ما قاداش تخدم على راسها. ديروا في بالكم ان بزاف ديال المغاربة بحالكم، بزاف ديال الشباب بحالكم، وتقريبا الاغلبية. وكون اكيد ان كل ما ضاقت بك، كل ما فشلتي، كل ما نجحش لك شي plan اللي كنتي باغي، غيجي واحد النهار وغيفرجها ربي وغيحل لك واحد الباب اللي عمرك كنتي كتسناه. عمر ربي همل التعب ديال اي واحد في الدنيا، عمر ربي واش همل شي واحد كان خدام على راسو وكيتقاتل باش يوصل للحلم ديالو. ربي كيشوف وغيجازيك على داكشي اللي كدير. واهم حاجة هي ما تفقدش الامل، غتوصل وغتوصل نقي، بلا بليه، بلا شفرة، بلا حتى شي حاجة خايبة، وغنوصلوا كاملين. هذه غير ازمة كيدوز منها اي واحد، وغنوصلوا ان شاء الله، ويبقى هادشي غير تعاون. السلام عليكم.